السلام عليكم. وفي البداية كده صلي على النبي، والمسيحي مجد سيده، واشترك في القناة وفعل الجرس وتعالى لي عشان هقولك شوية أخبار اكسكلوسيف. في البداية كده، نادي الأهلي خلص خلاص مع عمر كمال عبد الواحد، وقولا واحدا عمر كمال عبد الواحد في الأهلي. وأنا قلت الكلام ده من زمان. عمر كمال عبد الواحد بيحب الأهلي، والظروف كلها مهيئة لأنه يلعب في النادي الأهلي. مفيش لعيب في مصر، مفيش لعيب في مصر النادي الاهلي الايام دي هيفاوضه في ظل الاستقرار اللي هو فيه دلوقتي، والفلوس اللي معاه والفلوس اللي بيعرف يجيبها. هيروح بره. يعني بصراحه انا زملكاوي وبقول لك الكلام دوت. اي لعيب دلوقتي ما بيفاضلش بين اهلي وزمالك، يا اهلي يا بره، يا اما هنا بيراميدز بعد كده الزمالك. انا بكلمك صح على الدغري زي ما بيقولوا. فعمر كان عبد الواحد خلاص الصفقه هتتعلن خلال ايام انتهائها رسميا. وسيبكم بقى من السوشيال ميديا اللي بتقول لك ان عمر كان عبد الواحد مضى مش عارف ب 80 مليون، وان هياخد فيلا وعربيه ب 10 مليون. مفيش الكلام ده. مفيش لعيب بيشرط على النادي الاهلي شروطه. مفيش لعيب بيملي شروطه على النادي الاهلي. لو كان في لعيب ممكن يملى شروطه على الاهلي كان ابو تريكه ملى شروطه على الاهلي. وابو تريكه نفسه يعني اللي هو عمل ما يعمل مع الاهلي ما اشترطش على النادي الاهلي. فنبطل بقى ايه كلام ان ايه اشترط وان هياخد مش عارف. ما فيش الكلام ده خالص. عقد عمر كمال عبد الواحد 15 مليون جنيه في السنه. ممكن يكون الاول 6 شهور مش كتير قوي عشان خاطر هو مش هيشارك معاهم في بطوله افريقيا، فهيبقى قليل. بعد كده 15 مليون وبعد كده يزيد شويه. لكن اي كلام تاني بتسمعه انه 20 مليون في السنه غير الفيلا غير مفيش الكلام ده خالص في النادي الاهلي. انا زملكاوي وبقول لك مفيش الكلام ده في النادي الاهلي. الخبر التاني اللي عايزين نقوله سريعا عن النادي الاهلي، ان النادي الاهلي نجح خلاص انه يفك ارتباطه مع موديست بالتراضي. هتقول لي انت بتقرع علي، اقول لك لا ما بقرعش عليك، ده انا كمان جايب لك الخبر التاني. ان الاهلي ولجنه الكره في النادي الاهلي قرروا قرار بره الصندوق. قعدوا مع بعض وقالوا مين المنتخب اللي ماسك الاخضر واليابس ما بيسيبش بطوله. قال لك منتخب السنغال اخذ الفريق الكبير بطوله افريقيا، المحليين بطوله افريقيا، الاشبال بطوله افريقيا. فايه يبقى احنا نفكر في منتخب السنغال. فقال لك لازم نجيب مهاجم عنده 20 سنه، 21 سنه، 22 سنه بالكتير، يبقى مهاجم النادي الاهلي. وخاصه ان احنا جبنا قبل كده اليو بادجي وما نجحش في الاهلي، ولما كان بقى مسافه فرنسا مكسر الدنيا. اذا ان المنطقه دي بتولد مهاجمين تقال. فلجنه الكوره في النادي الاهلي بدات تقرر ان خلاص العين دلوقتي على السنغال، والاهلي بيفكر يجيب مهاجم صغير سنغالي يكون بيجيب التصويبات، بيجيب الهيدرز، بيجيب جون من نص فرصه. فهو ده اللي هيحصل في النادي الاهلي خلاص. واليو بادجي واليو ديانج ماشي، وهيرجعوا القندوسي. ده بالنسبه للنادي الاهلي. نخش بقى على الزمالك. ما هو الزمالك برضو لازم يبقى ليه معانا حاجه. نادي الزمالك قرر انه يتكلم مع لعيب كان موجود في نادي الزمالك ومشي، فبيقرر انه يجيبه تاني. مين بقى اللعيب ده يا جدعان؟ احمد بالحاج. بتقولوا مين؟ احمد بالحاج، اللي انا قلت عليه في فيديوهات قديمه، وخش على صفحتي وشوف ان انا قلت عليه خليفه اشرف بن شرقي. ولما جه يمشي قلت يا جماعه حرام تمشوه، ده لعيب جامد. فالمهم ان الكابتن حسين لبيب في ايامه الاخيره، وطبعا المفروض كان يجدد لاحمد بالحاج، وطبعا كانت الظروف منيله مشوه. دلوقتي احمد بالحاج راح لعب في الجونه شهرين ثلاثه، تالق وبقى هداف الدوري. ورجعوا يكلموه تاني. احمد بالحاج قال لهم انا تحت امر نادي الزمالك، وانا بحب نادي الزمالك، بس خلصوني من الجون. ما كان عندكم ببلاش، ما كان عندكم ببلاش، هتدفعوا مش عارف باين 6 مليون ولا 7 مليون ويرجع ويبقى معاك على طول. فلا تستخسر ال 7 مليون ويقوم رايح الجون يتالق، فتروح تدفع فيه 15 20 مليون دلوقتي. فحرام عليكم. ده اكيد تخطيط من اداره نادي الزمالك، تخطيط خاطئ. لان مش معقول انتوا اللي ماسكين نادي الزمالك مش واخدين بالكم ان ده لعيب جامد. وانا كنت عمال اقول لكم ده لعيب جامد ما يمشيش، لعيب جامد ما يمشيش، وفي الاخر اطلع انا اللي صح وانتوا اللي غلط. عموما دول اخبار سريعه قلت اقول لكم على طول في السريع، عشان خاطر ان شاء الله اللي جاي هتلاقوني بقول لكم اخبار حصريه. وان شاء الله انا بابا الشغلانه اللي عرفني من زمان من زمان، من قبل ما اتكعبل الكعبله بتاعتي دي من 4 5 سنين، كنت بجيب احلى اخبار حصريه. فنرجع ان شاء الله تاني
ونقول يا مسهل الحال يا رب. وعايزك تشترك في القناه وتفعل الجرس وتتابعني. يلا، سلام عليكم.